السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو في احسن الاحوال وصحة جيدة ان شاء الله، وما تمنيتوا في خاطركم يا ربي. ومبروك عواشركم ويدخل عليكم رمضان بالصحة والعافية ان شاء الله يا ربي. انتم كما كتشوفوا غادي نشارك معكم شوية ديال الشباكيه. انتم عندي هنا كلشي مطحون ومخلط. هنايا عندي 2 كيلو ديال الطحين، عندي زلافه ديال الجنجلان مطحونه مزيان، وزلافه ديال اللوز حتى هو يكون مطحون مزيان، وجوج بيضات، وعندي زلافه ديال الزبدة وزلافه ديال الزيت، وغادي نرويه بالمزهر زلافه ونص، وكاس ديال الخل مسخن. ها هو مسخن حتى بغى باش يغلي على البوطه، وخميره د الحلوى، خميره ديال الدار معلقه ما عمراش، وخميره د الحلوى جوج ديال 8 غرام، وجوج معالق ديال القرفه، وجوج معالق ديال حبه حلاوة والنافع مخلطين. ايوا صافي. والبيض. ودابا دير قلت جوج بيضات، خلي. ودابا غادي نرويو بالمزهر. عندي زلافه ونص ديال المزهر وكاس ديال الخل، ها هما كما كتشوفوا غلا في الكاسويله، غلا فوق البوطه. دابا غادي نرويو به. ما وفيه واحد الملون ديال الزعفران حتى هو كنخلطوه مع المزهر والخل، وكنغليوه على البوطه ونرويو به الخليط. نزيدك حتى حاجة. ما ما با با إيه. ها انتم كما كتشوفوا العجينة تجمعات، ها هي ماشي قصحه ماشي خفيفة. ها انتم كما كتشوفوا دا. ما ما ودابا ملي طلقوا في الميكا، دابا غادي نضربوهم بالدلك، نديرهم في الماكينة. ها هي حتى هي. ها كيفاش كتجي رقيقه ملي كندوزوها في هذه الماكينة. دابا كندوزو 5 د المرات بالجراره، والسادسه كنقطعوها. ها نتوما كما كتشوفوا. ها هي كيفاش كتشبك، دير يدك غير بشوية باش تبان. ها انتم المشاهدين ديالنا، سالينا الشباكيه ديالنا وربطناها. دابا بقى لنا غير نقليوها ونطفيوها في العسل. انتم كما كتشوفوا وعواشر مبروكه، تدخل عليكم بالصحة والراحة ان شاء الله، وما تمنيتو في خاطركم. هانتوما كما كتشوفوا غادي نقليوها في الزيت. وانتم كنقليها في الزيت هنايا، وهنا كنطفيها في العسل. ها هي كنخليها واحد شوية باش تشرب العسل. وهنايا هانتوما كما كتشوفوا كنحطها هنايا هانتوما. هانتوما المشاهدين ديالي، دابا هذه هي 2 كيلو ديال الشباكيه، ماشي 2 كيلو الشباكيه، عفوا 2 كيلو ديال الطحين. هاد كدير لنا هاد الشيء. راني قلت معكم شحال ديال التحضيرات. هانتوما كما كتشوفوا 2 كيلو الطحين راه البركة، الخير والبركة. هانتوما درت لينا هاد الشيء، وراه باقي لي هاد الجوج هادو، واحد 2 بلاطوات باقي عاد نقليهم. هانتوما ها هما هي. ايوا هانتوما المشاهدين الشباكيه ديالنا وجدات، وباقي عاوتاني واحد، باقي لنا واحد 2 كيلو ديال الطحين، واحد العجنه اخرى كيصاوبوها. ايوا دابا هانتوما صاوبنا 2 كيلو ديال الطحين، عجنه هي هذه اللي وريتكم، وباقي عاوتاني كيصاوبوا واحد العجنه اخرى. ايوا هانتوما غنديروا 4 كيلو ديال الطحين، الخير والبركة. والسلام عليكم، الله يحفظكم والله ينجيكم من الافات ان شاء الله. ديروا لايك واشتراك وشاركوا معايا في القناة باش يوصلكم الجديد. مع الصداع ديال الدراري، الله الى تماره وصافي.